سعدون عواجي بولد عقاب عقب ما ذبحوا هاي ساق عيط من شمر. يتوجد عولده بقصيدة والله مؤثرة، من أجمل قصايد أهل هو القصايد العجاز سعدون عواجي. أول قصيدة وداها اللي هي قصيدة الخوان، يقول: يا ونة ونيتها 9 ونات، مع 9 مع 90 مع 10 ألوفي، مع كثرهم بقص الحشا مستكنات، إعداد خلق الله كثير الوصوفي، وأن الطريح انطاح والخير عجلات، كسرة عدد ساقين غاد الحسوفي، على سيوف بلا ملاقى مهمات، سيفين أغلى ما غدا من سيوفي، وعلى محوص بالموارد قويات، أسقيبهن لو إن القبائل صفوفي، أحشم بحشمتهن لو هم بعيدات، وأنام لو إن الضواري تحوفي، خليتني يا عقاب ما بهم رواد، عيالك صغار والدهر به جنوفي، من عقبكم ما نبكي الحي لو مات، لاني على الدنيا كثير الحسوفي، يا طول ما جريت بالصدر والنات على فراق معطرين السيوف. يا عقاب عقبك شفت بالوقت ميلاد، ووجست انا من ضيم بقع حفوفي، مرحوم يا نطاح وجه المغيرات، لجن كراديس السبايا صفوفي، مرحوم يا مشبع سباعا مجيعات، عز الله انه عقبكم زاد خوفي، الخيل تدريبك نهار المغيرات، يلا على كل الملافيق نوف، والخيل تقفيل من فعولك معيفان، تاطش.